بس اهدى اهدى، ايش ايه ده؟ فيك؟ ايه ده؟ آه! لا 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 لا، منين جيت؟ منين جيت؟ بشوف وين خاتي، بتشوفوا. ال AK فارغة. شوفوا قالوا لك ايبادك كل شيء ما بيه، الايباد يعطيني ال AK، يعطيني السلاح، ورا شوي يقول لي نسيت اعطيك الطلق، خذ الطلق، هاك هذا الطلق. شوف يعني هو شنو، هو respawn السلاح، يعني يعطيني سلاح ورا شوي يقول اوقف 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 مستر امير، هاك هذا الطلق، هاك هاي الطلق نسينا نعطيك اياه، هيجي. هذا الايباد. اسبوع كامل وانا ما منزل ببجي بالقناة، وليش بالكم انتم بس مقطع ببجي بالقناة، يعني ما منزل، يعني انا قاعد العب هذنيك الايام السبعة اللي فاتت قاعد العب بالببجي. لا يا شباب ما قاعد العب بالببجي، يعني صار لي 7 ايام عدل ما داخل للحساب. بس والله يا شباب اليوم راح نلعب ببجي، بس ما ادري راح نرجع لمستوانا القديم، ما ادري راح ننزل solo squad، راح نجلد الناس او الناس راح تجلدنا. يعني احنا راح اقول لكم شغله، انه اللاعب المحترف عسى ما يترك الببجي شهور، عسى ما يترك الببجي سنوات، راح يبقى محترف. ينزل اللعبة، ينزلها، ينزل يجلد الناس ويطلع، يبقى محترف. مو بس اني ما قاعد احكي لكم عن اني ما عليكم بيه، انا محترف level pro max. بس الايباد مشكلة الايباد، ايباد 7 يا شباب، ايباد 7. شو اقول لكم؟ يجيك واحد بالتعليقات كتبك ايبادك كل شيء ما بي، هو شنو كل شيء ما بي؟ انت شايف من تفتح تصوير وتنزل شو يصير بيك؟ شايف من تفتح، شايف من انت قاعد بالحر تصور وايبادك 7 وتفتح تصوير وتنزل شو يصير بيك؟ شو يصير بيك؟ بس قل لي شو يصير بيك يا شباب. يصير lag دوس 777. المهم طولت بالمقدمة، خليكم ويا الفيديو مشاهدة ام الممتعة. اوه يا شباب والله هذا الحساب مو حسابي، بس شوفوا صار ليش قد ما نازل هنا هاي الساحة. الفرعون حبيبي الفرعون. ال ping ما شاء الله، يعني ping 20 عايش بألمانيا المتحدة. والله شباب ال ping ثابت، ال ping 20 ثابت. شوفوا هو المفروض. هاي وين الباب؟ والله نسيت الباب، اسال ذيك الصفحة. حرق نفسك. ها شنو؟ لا لا خلنا نحكي. هاي منين طلعت انت؟ زين انا الحق وراك، هذاك منين طلع؟ ال noob ابن ال noob ابن ال noob. انا الحق ورا ذاك، يطلع لهذا من هناك ويجيني bot من هنا ويروح ل bot من هنا وهذا ينزل من هنا ويطب من هنا. الخرع راح ننزل على السكة، فهذا راح يقتلنا. ولك نام. ولك نام. شباب ال aim ال aim. ال aim شوية، ال aim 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 الحساب جديد، ال aim ما سيطرة، بس لا يكون من هنا. لا شافني. اقعد انبار تبيك على ملك البكات. ابلع هاي ال headshot، يلا يلا ابلع هاي ال headshot ولا تعيدها. اها طالع له open، ترى شوف اللي يطلع له open انا ما رحمه. يلا اطلع، يلا اطلع. شو رجعت؟ هم ثلاثة يا شباب، ثلاثة علي. اي لا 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 لا، منين جيت؟ منين جيت؟ بشوف وين خاتي، بشوفوا منين جيت؟ منين؟ ليش؟ زين السيارة واحد يحطها لازم تركب على السيارة، ليش ما ركبت على السيارة؟ ليش قتلت ورا السيارة؟ السيارة ليست للختل وراء، السيارة للركوب. الايباد حمى، اللي عنده شي شوي هنا يجي يشوي يستعمله الى الشواء. حمى حمى. سمعوا صوت الحماوة؟ ال AK فارغة. شوفوا يقولوا لك ايبادك كل شيء ما بيه، الايباد يعطيني ال AK، يعطيني السلاح، ورا شوي يقول لي اها نسيت اعطيك الطلق، خذ الطلق، هاك هذا الطلق. يعني هو شنو، هو respawn السلاح، يعني يعطيني سلاح ورا شوي يقول وقف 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 مستر امير، هاك هذا الطلق، هاك هاي الطلق نسينا نعطيك اياه، هيجي هذا الايباد. وينهم الناس؟ السلام عليكم. ها شنو؟ ليش ما حسب لي اياها؟ هذا headshot شباب، ليش ما حسب لي اياها؟ لقت. لا يا الله، كذب كذب شباب، راح ينزلون علي. ما حد نزل علي الحمد لله. ال aim اقعد اراويكم شلون تشمرون nade. شوفوا شلون تشمرون nade. باب والله قريب. ما ادري شلون يدمجني. اوه سوى عندك فيكتور. يلا يلا بس لا يسحب لي. اوه شباب ثلاثة ما يبيك. ها هيك بطل تطلعوا وين؟ لا والله. والله يا الله ما قلت هيك بطل تطلع ال open. تعال والله لا بكسكم، والله لا بكسكم، ولك انت هيك ابطال وما ادري بيكم. بلا يا بطل، يا بطل شلونك؟ يلا بلا كمين. لا تعيدها. حرام ترى والله حرام ماكو سيارة. هسه تلقى لك squad كامل فوق الجبل هناك يستقبلك بالتحاري تراحيب. اوه ما اسولف لكم على الايباد شلون حمى يا شباب، الايباد حمى. تعال وين راحوا؟ ما ادري وين راحوا. طبقوا عليه؟ لا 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 تقول، لا تقول طبقوا عليه. ها لا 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 ذولا. لا تعيدها. متنا. شرد. يا الله اللقطة، يا الله اللقطة. حصروني. بس اهدى اهدى، ايش ايه ده؟ ايه ده؟ Thank you. ولي سننن. لا بعد لها شوية تستوي. راح تستوي هاي الطماطة، راح تستوي.